سلام بنات، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كيف عاملين مع الصيام ومع هذا الصاد؟ الله يجعل لنا مغفرة للذنوب يا ربي، والله يتقبل منا الصيام والقيام يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم كيراتين للشعر في نفس الوقت مغذي مرطب وكيمنع من تساقط الشعر. هذه الوصفه انا كنستعملها من زمان وبغيت نشاركها معكم، واخا كنستعمل وصفات اخرين، المهم هذه ما كنستغناش عليها. هذه هي الاساسيه عندي اللي يعني غير كنتلف كندير هذه الوصفه وصافي. هاد المهم هذه هي الوصفه اللي خلات شعري انا ما يطيحش بزاف. يعني هو كيطيح ضروري كيطيح، ولكن هذا يعني هذه ما كتخليش هذاك التساقط بزاف. المهم خليكم معايا باش نوريكم الطريقه ديال كيفاش نوجدوا هذه الوصفه. المهم انا هنا غناخذ 2 معالق ديال بودر الكتان، وانتم البنات على حسب الشعر ديالكم. الا كان طويل غتزيدوا 3 أو 4، ولا كان قصير غنديروا غير 2. وهنايا غنضيف كاس تاع الماء وغنديرها تغلي فوق النار حتى كتولي هكا تلقى واحد لو جيل ديالها. عاد كنطفيو عليها وكنصفيوها في البلاصه، يعني ديك الساعه غير طفي عليها البوطه تصفيها، حيت الا خليتوها البنات كتعقد بزاف وما كتقدروش تصفيوها. هانتوما البنات راه باش كتطلق هذاك لو جيل ديالها، وضروري البنات ملي تبداو تحطوها فوق النار ضروري تحركوا حيت كتلصق. هانتوما المهم انا غنستمر هكايا حتى تطلق مزيان، وعاود نوريكم شنو غندير من بعد. المهم البنات ها هي من بعد ما صفيتها، علاش كنقول لكم، علاش قلت لكم ديروها خفيفه، يعني متخليوش تثقل باش تقدروا تصفيوها. ها هي الكميه اللي خرجت ليا. وهنايا غنضيف هاد الالوفيرا اللي كنشدها انا، كناخذها هكا طريه من عند العطار، وتنجمدها تنقطعها هكا دي مورسو وتنجمدها في الكونجيلاتور. ملي تنبغيها تنقي ليها هاد الجلده ديالها، القشره ديالها، وتنستعمل هاد اللوجل اللي داخل. واللي ما عندوش هادي عنده هاد الالوفيرا جاهزه يعني في العلب يستعملها. المهم البنات انا درت هنايا هذيك اللوجل ديال الالوفيرا، ها هو خصني نطحنو حيت جامد ما بغاش يذوب، وما غاديش يذوب لكم هكا حيت هو خاصو ضروري يتطحن. المهم الا درتو في الكونجيلاتور طحنوه ضروري. وهنايا غنضيف معاها هنايا زبده الكاريشي، زبده الشيا، نضيف واحد شويه هنايا، وغنطحن هادشي كله البنات وغنرجع معكم. ها هي من بعد ما طحنتها هذيك الزبده مازال ما دابتش، زبده الشيا مازال ما دابتش. المهم غنبقى نحرك حتى تذوب، وغنديرها في هاد القرعه، هاد ديال الصباغه اللي كتكون فيها داك الكريم اللي كيديروا مع الصباغه، كتخلطيها هنايا. هذا علاش؟ حيت باش يجيك ساهل باش ديريه في الشعر ديالك، حيت هاد تبع الكتان كتبقى هكا تزلق، الا هزيتيها هكا بايديك ما غاداش تهز ليك. من الاحسن ديروها بحال هذا وتستعملوها شعركم. المهم انا غادي نوريكم الزيوت اللي غنضيف مع في هذه الوصفه. هاد الوصفه البنات كيراتين للشعر في نفس الوقت مغذيه وما كتخليش تساقط الشعر. مع هاد الزيوت اللي غنضيف انا وهاد زبده الكاريشي وهاد الالوفيرا ما كتخليش الشعر يطيح بصفه نهائيه. هي اللي انايا الحمد لله ما خلاتش لي شعري يطيح، يعني كتمنع تساقط الشعر بواحد الطريقه زوينه، واحد الصوره زوينه بزاف. المهم انا غنوريكم الزيوت. غندير هاد لو جيل هنايا وغنوريكم الزيوت اللي غندير معاها. المهم البنات من بعد ما درت هذاك لو جيل ديال زرع الكتان هنايا ولو جيل ديال الالوفيرا، ودرت زبده الكاريتي هنايا، زبده الشيا درتها هنايا، طحنتهم. غادي نضيف هاد الزيوت. هاد الزيوت هو زيت جنين القمح اللي غنضيف منه هنايا،
هاد القطرات. يعني هنا واحد معلقه صغيره ديال الزيت، جاني القمح غنضيفها هنا. هاد الوصفه البنات كونوا على يقين انها غادي تستافدوا منها بزاف بزاف بزاف، حيت انا استفدت منها بزاف. وهنا غنضيف زيت الورد. والبنات هنا الزيوت اللي عندكم غادي تضيفوهم، يعني حتى هنا واحد المعلقه صغيره. وبالنسبه لهاد الزيت هنايا راه دايره انا في هاد القرعه ديال السيروم ديال افو، مي هو زيت زرع الكتان اللي انا كنصايبو بوحدي في الدار، كنوجدو شي نهار نوجدو معكم ان شاء الله. غندير منه حتى هو معلقه كبيره كاع، حيت هو يعني حنا اساسنا هو زرع الكتان. وهنايا غندير هذا زيت دابر امله حتى هو مزيان للشعر. يعني جميع الزيوت اللي عندكم البنات تستعملوهم، ماشي ضروري زعما تحتكروا على هاد الزيوت اللي درت انا. اي زيت عندكم البنات ديروه، عندكم زيت الزيتون، عندكم زيت اللوز، عندكم هذا، يعني اي زيت. المهم هنا غندير هذا زيت الكوكو، ها هنا كما كتشوفوا البنات راه داب مع الصهد. غندير حتى هو منه واحد المعلقه. شنو تكفح. المهم هاد الخليط البنات غديروه على الشعر ديالكم. هاد الوصفه تقدروا ديروها كل اسبوع، تقدروا ديروها كل نهار، تقدروا ديروها نهار نهار لا. يعني بالنسبه للبنات اللي باغيين واحد الصوره يعني كتكون يعني تزربه، يديروها نهار نهار لا. وهكا كنحركها مزيان باش هادوك الزيوت يندمجوا ليا مع بعض، مع هذيك مع زبده الكاريتي ومع لو جيل ديال زرع الكتان، لو جيل ديال لافيرا. ها هما البنات كتشوفوا فيهم كيفاش ولا هادشي. المهم غنوريكم هنايا ملي غادي هانتوما البنات، ها هو الشي كيخرج هكا. كدهنوا به الشعر ديالكم من الجذور حتى الاطراف، وكتبقاو تعملوا هكا مساج، وكتخليوها يا اما ساعه حتى ساعه ونص، ولا نص ساعه الى البنات ما عندهمش الوقت، ساعه نص ساعه حتى لساعه ولا ساعه ونص. المهم هاد الزيوت ما كتخافوش منهم، يعني هادشي كله طبيعي، ما غيضر لكم شعركم ما حتى شي حاجه، يعني غيفيدكم بزاف البنات. انا هاد الوصفه راه كنستعملها من زمان وهي اللي حدت من تساقط الشعر ديال شعري. ونتمنى هاد الوصفه تنال اعجابكم البنات وتجربوها وتقولوا لي الخبر ان شاء الله. يعني المفعول ديال هاد الوصفه البنات كيبان لكم على شهر. يعني اي وصفه غديروها لشعركم او للجسم ديالكم الوجه ديالكم، يعني ضروري غتصبروا عليها واحد الشهر ولا شهر ونص على الاقل، عاد يبان لكم المفعول. يعني تبعوا هاد الوصفه ان شاء الله تنال اعجابكم، ونتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. تهلاو ليا فراسكم بزاف. السلام عليكم، باي باي.